اليوم سلام السوبر ماركت بصيدا، اول 6 اشخاص حسابهم علينا، خليكم معنا. شيك بالاسعار. بلا ما يحكي واحد احسن. 330 ألف مدام. شيك بأسعار البلد؟ غالية. خلوا يهج الواحد ليهج، بس شو بده يعمل؟ فاتورتك 400 ألف. شيك بالأسعار؟ تمام. 253، بس اليوم علينا. لا، قلت لك اليوم علينا. اليوم علينا الاغراض لكم for free. هاي كمان مليون ليرة، تفوت تشتري اغراض مرة ثانية قيمة مليون ليرة. شوفي انا هبل والله، انا حنام عندكم هون. جد عم تحكوا ولا لا؟ بس اليوم علينا الحساب. لا علينا. اليوم علينا. لا علينا. اليوم علينا تقدم هيك عشان لبستك حرك البسمة. وهي كمان تقدم مليون ليرة. لا لا. 60 اغراض، لا بدك اياها. تفضلي على المحل اشتري. فر علينا اليوم. بس عن جد يعني الواحد هلا ضحكت. بس اليوم علي الحساب. اليوم علينا. اليوم علينا يا حجة. هاي يا حجة كمان تقدم مليون ليرة، بتفوت تشتري اغراض بمليون ليرة، وهلا عاطينا الصندوق، انا عاطينا صندوق، رجعت فوتي، رجعت فوتي والله، رجعت تشتري بمليون ليرة وحساب واصل هولي مع مليون ليرة غرض. بس شيك بالاسعار. يعني في شيء غلط بدنا نعمل ننظف. 398 و500 مدام. شيك بالاسعار مدام. وضع جثت على الكل، الله يخليكم. ضروري ضروري. 351 و250، بس اليوم علينا. اليوم علينا. خلص اليوم علينا. هاي كمان مليون ليرة مشان تشتري فيهم اغراض لتكمل بيتك. مليون ليرة تشتري فيهم اغراض. تشتري فيهم اغراض لبيتك. ولا مزحة ولا لا عن جد. عن جد. حوالي مليون. بس اليوم علينا. اليوم علينا. عليكم. علينا. وهي كمان تقدم مليون ليرة تشتري فيهم اغراض. ارجعي على السوبر ماركت تشتري مليون ليرة تجي لعندنا. okay شكرا لكم، الله يرزقكم ان شاء الله. 424 ألف مدام، بس اليوم علينا. لا عليكم. اليوم علينا. بعد في حدا في خير؟ الحمد لله بعد. هي مليون ليرة.